السلام عليكم. إلا راكم تسمعوا في الصوت، واحد يكومونتي لي على الصوت. المشكل تاعنا في الصوت هذا حصلنا فيه. السلام عليكم، اعطونا اشارة بلي راكم تسمعوا ولا ما تسمعوش. اذا راكم تسمعوا اعطونا اشارة برك يرحم الوالدين. الصوت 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 كاين ولا لا؟ oui كاين الصوت، تسمعوا فيا هكا؟ الحمد لله. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. بالنسبة la promotion تاع المقاييس اللي درناهم هذو والبقات تسمى c'est bon، اليوم اخر يوم نسلمو، مازال نكملوها عليها و c'est bon la promotion elle est finie. ان شاء الله نكونوا وفقنا نوعا ما ورضينا نوعا ما les clients تاعنا والناس اللي جاونا. الحمد لله دخلنا على واحد، ما صار اشكالية حتى مع واحد. في جميع الاوقات لقينا ربي يجيب الخير. قلنا la promotion c'est bon كملناها، الناس اللي داو مقايسهم الحمد لله ما صارت لنا اشكالية حتى مع بشر وحتى مع واحد. حبينا فقط نعطي لكم الشيء اللي كاين في المستعمل. عندنا هذا مستعمل، عندنا هكا في المستعمل، عندنا هذا مستعملين، لا اله الا الله محمد رسول الله. عندنا هذا ثاني مستعمل، حاجة مليحة بزاف، هذا حاجة مليحة. زيد هذا مستعمل. السلام ورحمة الله. ما كان مش خاصك في la casse. ها السلاسل هذا اللي هنا، هذا ثاني مستعملين. هذو اللي عندك؟ هذا هو الشيء اللي عندنا، هذا مستعملين. هذه هي مستعملة صح. بتاعتي وانا هذيك تجيك 3,900,000، 3,300,000، نجيك 7,400,000. بالسوجي 7. 7,000,000 7,400,000. الو oui. أنا قلت لك حنا occupés، ما نقدرش اختي الله غالب، ما occupés والله ما لا اختي نخسر، ما نخسر. قلت نحسب لك 800 فات عيطتي الله غالب 800، راني رجعت 830 غرام فات عيطتي نقول لك 800، ما حبيتش نعكسك برك الله غالب. أنا قلت لك اختي ما 800 شتي غير حشمت منك، حشمت منك قد قد. 9.8. يا تبنا عندنا هذا مستعمل، هذا مستعمل هونيك براسني ما شاء الله، مستعمل رايكا. الياس 18 carats madame بال cachet بلا كريمة، انا معاها مدام 18 carats نعطيك عليه بال bon وثيقة بال cachet بلا كريمة. روح يطبع، روح يرهني، روح قول لي شحال السلسلة، واش من سلسلة اختي مانيش عارف واش تهضري. المهم الناس اللي داو في la promotion والناس اللي شرات في la promotion بصحتكم، والناس اللي ما لحقوش الله غالب ما صايطونا الله غالب ما قدرناش parce que la matière مش غلات شوية الحالة، رانا occupés. عندي ثاني هذه مستعملة مليحة وينك طليان وطباعه ايتو. عطونا شوية partage برك يرحم الوالدين. ها. عطونا شوي partage. مطبوعة هذه حاسبينها مطبوعة 850,000 الغرام، راحت 5,700,000. عندك هذو، هذه قلنا عجبين كاع تحوس les prix. هذه 500، هذه 700,400، هذه 4.5، وهذه 350، هذه 800، هذه الرقيقة هذه 800، هذه هوليود هذه 4 ملايين، وكاين هذه 5,700,000. هاي les Cartier كاينة اختي، كاينة Cartier مستعملة كاينة. اعطونا شوية partage الله يحفظكم. في الجديد ها واش عندنا في الجديد؟ عندنا les chaînes، عندنا كوليات كبار كيما هذا هكا، عندنا هذا 50 مليون، هذا 50، هذا يدير 26، هذا يدير 19، هذا ثاني كرازيلا. كاين هذا حاجة مليحة، حاجة top، 50 مليون، بصح حاجة fort مليحة. اللي عنده اي سؤال يتفضل. غلات الحالة، oui غلات الحالة، هاي ما عندك sens Cartier كيف استعملنا عندك les Cartier مستعملين شحال الغرام تاعهم؟ سلاسل فيهم عليهم المستعمل حسب نظافته من 800، 850. La promotion تاع 775 راهي ما بقاتش يا خاوتي، باش الواحد ما شغل ما يشقاوليش الناس منا ومنا نتعبوهم برك. الغالب درك راهي شوية la matière غلات مع راس العام، ماناش قادرين نزيدو نحكمو les commandes اكثر من الشيء اللي فوتناه. الناس اللي داو بصحتهم، الناس اللي ما داوش الغالب ان شاء الله كاش ما تكون promotion حنا ما نبخلوكمش. حنا كي يطيح الذهب رانا نطيحو، كي يغلى الغالب ما نقدروش حنا نخدمو بالخساره. De toute façon ناس بزاف استفادوا منها la promotion هذه، ناس بزاف جاونا من partout. هيا هذه في la vitrine. اللي عنده اي سؤال يتفضل. اعطونا شوية partage برك، ربي يحفظكم وربي يجازيكم. واللي عنده سؤال يتفضل. محلنا متواجد بمدينة بن مهيدي، ولاية الطارف، 06 96 31 46 75 رقم الهاتف. خويا ما نزيدش تخدم بقاط؟ اختي نزيد نخدم، مش ما نخدمش، نخدم. L'atelier راهي تخدم، mais le prix تبدل 830 mille دركا، مبقاش 775، 830 فما فوق، parce que الغالب درنا promotion كي كانت الدنيا مريقلة. دركا الغالب دركا راهي matière غلات، وكنا وقلنا قبل بلي la matière راهي تغلى، وقلنا لكم بلي la promotion هذه راهي فرصة وما تقضي، وممكن تتعاود وممكن ما تعاودش. خويا نشري ب630 ونبيع 830 normal، وراه المشكل؟ يعني راح تحاسبني انت ولا تدخل معايا شري؟ نشري normal خويا، وراه المشكل؟ لا عطاني ربي ندي حتى مليون في الغرام، ماشي انت اللي راح تحاسبني ولا تحسب لي، فهمت؟ نشري normal يا اخي، الرزق حلال. انا نافيشي les prix، نوي نشري ب630 ونبيع ب830، وفي ال live راني نهضر في ال live، وراه المشكل؟ راك من الصباح وانت تدور وترجع، تدور وترجع. ما نتعامل معاك، ما نشري من عندك، من ما نحتاج نتعامل مع ناس كيما انت. ونشري ب630 oui ونبيع ب830، وراه المشكل بعد؟ انت ما تعاملت معايا، ما تهدر، ما تعاملت معايا، ما تعرفني، وتكتب لي انا. Les clients تاوعي والناس اللي يتعاملوا معايا يعرفوني ويعرفوا قيمة الحانوت هذا ويعرفوا قيمة المعاملة معاهم. حنا la casse نشريو فيه ب630 تاع ال local نشريو فيه 630 la casse، مش المستعمل. La casse، فرق بين la casse وبين المستعمل. المستعمل نشري فيه ب700 نظيف. تاع الطاليان نشريو فيه ب 740، اليوم 740. عندك la casse تاع الطاليان جيب وانا ندير لك 740. المستعمل تاع الطاليان ب 800، 850. المستعمل تاع الطاليان تجيب لي نشري عليك ب 800 كيعود نظيف. انا قلنا مدام شوفي عندك la casse تاع ال local ابتداء من 630 حتى 770، وما نشريوش على الناس كلها، ما نشريوش على n'importe qui اللي يجي هامل نشري عليه، ما نشري حتى على هامله، نشري على وليدات فاميليا ونشري على الناس اللي يعرفونا والناس اللي يشريونا. كي تعود عندك حاجة نظيفة نشريها عليك ب 700 يا مدام، نشريها عليك ب 700 يا مدام. كي تعود عندك حاجة نظيفة نشريها عليك ب 700 تاع ال local. كي تعود عندك حاجة نظيفة تاع l'importation بين قوسين نشريها عليك ب 800، 800، 700 و 800. راكي تسمعي فيا الحاجة 800 تاع الطاليان كي تعود نظيفة، parce que نبيعها ب 850. راني ما فيش les prix مش والحوايج تاع la casse اللي ما يصلحش للخدع، شغل ما يصلحش نعاود نبيعو، راني نشري ب 630 ونشري ب 730 point final. وخويا يرحم والديك، يرحم والديك، يرحم والديك، بارك الله فيك، ما تزيدش ديرونجيني، يرحم والديك.